تشهد مناطق إيطاليا تفاقماً للتلوث والجفاف جراء شح الأمطار في البلاد على وقع التغير المناخي، ما يتجلى خصوصاً بالضباب الدخاني الذي يخنق ميلانو والنقص الحاد في المياه في جزيرة صقلية. وقد منعت السيارات الأكثر تلويثاً من القيادة الثلاثاء في ميلانو وثمان مدن أخرى في لومبارديا بسبب مستويات تلوث الهواء المرتفعة للغاية في هذه المنطقة الصناعية الغنية في شمال البلاد. parte che quando si guarda in lontananza si vede il cielo grigio anche se non ci sono nuvole e poi la qualità dell'aria a Milano in generale non è mai stato un granché però ora come ora fa proprio schifo di solito devo dire che i livelli di smog raggiunti negli ultimi tempi sono davvero insopportabili. كما حذرت لومبارديا التي تضم الكثير من المراعي التي تشهد أنشطة مكثفة نشر الملاط في الحقول وهي ممارسة تسبب تلوثا كبيرا بالنيترات.